سلام البنات، كي راكم؟ ان شاء الله راكم بخير وانتم تشوفوا في هذه la vidéo بصحة وعافيه ان شاء الله. Bon البنات، كيما اليوم جبت لكم، كيما راكم تشوفوا في العنوان، une chemise يعني لبنوته من 7 حتى 8 سنوات، يعني tendance، يعني بلاستيك وكاع في الخصر من بقايا القماش فقط. يعني هذا قماش كريب، يعني اللي ما يتكمش. هذا كنت خيطت به déjà بدعية للعيد، voilà، وخدمتها ب les manches تاع الثليجه. يعني ما شاركتكمش، يعني شحال pas mal de choses يعني خدمتهم وما شاركتهمش معاكم parce que عندي نقص يعني في les vues وعندي يعني نقص في التفاعل، ولذلك مانيش نحط les vidéos تاع الخياطة بزاف. يعني خيطت بزاف صوالح، هذه هي. Bon نبداو la vidéo، بين قوسين. Bon نبداو la vidéo تاعنا. هنايا كما راكم تشوفوا، كل وحده تدي يعني قياسات على بنتها، تحطهم في ورقة باش تجيها العملية سهلة وتبدا تخدم. عرض الظهر دينا 16 سنتيم، يعني دخلت دوره العنق يعني ب 6 سنتيم، وهوت يعني بالعنق يعني 2 سنتيم، والكتف 2 سنتيم كذلك. التركيز غادي ندي فيه 17 سنتيم، يعني درت قسمت على 2، دخلت بنص سنتيم، يعني درت الدوران تاعي. الدوران الخصر ديت فيه، دوران الصدر ديت فيه 19 سنتيم. يعني هنا ما نسحقوش دوران الخصر، هنا غادي نروحوا بها évasé حتى لتحت. علاه؟ parce que غادي نديروا لاستيك وتطلعوا من تما تقوسوا يعني غير ب1 سنتيم ولا تطلعوا شوية باش ما تجيكمش طايحة. هذا ما كنشوفوا من دوران الصدر حتى النقطة تاع النهاية تاع la chemise، يعني تدوها évasé directement. Voilà، كيما راكم تشوفوا هنايا قصصها هيالا، شوفوا كيفاش تخرج. يعني ما تسحقوش دوران الخصر، يعني ما كان لا تدخلوا، روحوا نيشان يعني من الصدر روحوا حتى لتحت، يعني évasé، وتما قوسوا كيما راكم تشوفوا. هذه هي، ما فيها حتى فصاله. وهنايا كما راكم تشوفوا ديت des bandelettes هكا، يعني ديت هنايا خطوط عرض تاعها اللي هو نص سنتيم، يعني ما بين الخط والخط يكون عندكم نصف سنتيم. ايا وديروا لاستيك، تخرج لنا بلاستيك. Voilà البنات، هاي انا بعد ما خدمتها. شوفوا البنات، يعني انا ماشي المقطع راح لي تاع الاكمام وكاع تاع le biais، يعني اكمام مراوح سهلة تنجموا ديروه، ولا يعني سهل، يعني تدو قطعه وديروا لها التكماشات وتلصقوها. يعني العرض تاعها يكون 6 سنتيم والطول تاعها يكون 30 سنتيم، مع التكماش تخرج لكم سوا سوا مع على حسب دوره حردة الابط. Alors هنا le biais، شوفوا كي خرج لنا تحفه، يعني خرج لنا ما شاء الله. كيما راكم تشوفوا خرجت يعني surtout portée البنات، كي تتلبس يعني حاجة واحدة اخرى. Même la couleur تاعها، يعني la vidéo، يعني la caméra ما تعطيش حق الموديل، يعني حتى في اللون ولا في الحطه تاعه. Alors كيما راكم تشوفوا هنا درت لها التكماش، شوفوا هذوك التكماشات كيخرجوا، يعني هذوك vraiment هذاك لاستيك خرج شباب بزاف روعه. Même les fronces يعني تاع الاكمام وكاع، يعني خرجت تهبل ولا اروع. سيوها البناتكم في هذا الصيف، يعني حتى والدخول المدرسي تقرا بها، تنجمي تعتمديها كمشروع، تنجمي. يعني انا نعطيكم الافكار، خاصة عطيتكم انا j'ai basé على في هذا la vidéo بازيت على القياسات، لانه شحال من وحده تقول لك بلي خصني قياسات، يعني بازيت لكم على قياسات ما الاكمام وكاع، يعني تنجم اي وحده ديرهم. Voilà، ان شاء الله اللي عجبكم الفيديو البنات ما تنساونيش بال partage وال like، وان شاء الله يكون تفاعل في القناة هكا باش نحط لكم المزيد المزيد من الفيديوهات المقبلة ان شاء الله. نقول لكم بسلامه في فيديو مقبل ان شاء الله. سلام.